عليكم حباباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله تدخل عليكم العام الجديد، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحه والهنا وصحه وليداتكم، وان شاء الله يا ربي يرفد علينا هذا الوباء للابد ان شاء الله، حياتنا وحياه وليداتنا يا ربي، والربح على وليداتنا يا رب، امين. اليوم المهم اني جيت لخواتاتي اليوم بفيديو ان شاء الله جديد تاع لي بغيوش. انا جي ديجا في بليزيور سور دو بغيوش، مي هذا سي ان اوتر فاصون كاع. غادي نبدو بلي زانغريديون. عندنا هنايا الحليب اللي نبدو به سي كيكون تياد. غادي ندو 22 سيليلتر تاع حليب، فوالا 22 سيليلتر دو لي. عندي لو زيست، le zeste, il y a un petit mélange de zeste de citron avec de l'orange. Une cuillère à soupe de beurre ou là de margarine كما تحبوا. لا كويير غليتها لكم هنايا باش تشوفوا، تكون une cuillère à soupe كبيره باش ترفدي بها، فوالا. عندي هنايا 3 cuillères à soupe، toujours la même cuillère، 3 cuillères à soupe de huile، 3 مغارف كبار تاع زيت. وعندي هنا une cuillère à soupe تاني de levure boulangère. وعندي une cuillère 3 cuillères à soupe de sucre cristallisé، voilà، ولا sucre en poudre كيما تحبوا. وعندنا une cuillère à café de sel و une cuillère à café de vanille en poudre. وعندي 780 grammes de farine. Qui m'a goûté comme 780 grammes de farine plus sucre vanillé, un sachet. On a un œuf complet ou un œuf نخلوها pour la dorée تاع les brioches من الفوق، voilà. والملح كيما قلت لك. بون الاولى الحليب كيما قلت لك ندفوه، انا ديجا دفيته وخرته. غادي نجيب لو بول تاعي تاع لو بيتران، غادي ندير فيه كاع لي زانغريديون سيك، يعني ندير فيه كيما لا فارين، لو سكر، لا ليفور بولونجيير، وندير لو زيست، وندير الفاني، ونخليهم يتميلونجو لي واحد مع البيتران واحد 10 سكوند برك. نبدو الاولى نجيبو لا فارين، يعني مصيرتها وكاع. بسم الله كما قلت لكم. ندير معاها une cuillère à soupe تاع اللي قلت لكم لا ليفور بولونجي. نزيد معاها 3 cuillères à soupe de sucre cristallisé. نزيد معاها sachet de sucre vanille. Le zeste de citron et de l'orange en même temps, les deux en même temps. Voilà, les liquides خلوهم après مع le beurre ومع le lait. ومع ندو une cuillère à café de levure chimique plus une cuillère à café de levure chimique وحبة تاع بيض، un œuf complet. هاهي وينه دوك بعد نكسروها ونديروها، فوالا. ندير ان بتي ميلونج افيك لا كويير تاعي كاع، ندخل فيهم كاع هادوك هكا، ندخلهم كاع مع بعض. une cuillère à café bien garnie تاع vanille en poudre، نعاود ندير ان بتي ميلونج. دونك شا غادي نديرو، ندير الزيت، ندير الحبه تاع البيض، وندير داك المغسول ون كويير سوب تاع الدهان، سي الزبده ولا مانغارين اللي عندك، فوالا. كيما قلت لكم جي ميلونجي هذوك كاع لي زانغريديون اون بودر، جي لي ميلونجي بوندون 10 سكوند افيك لو بيتران. دروك غادي ندير لي ليكيد كيما لوف، ويل، le beurre. Voilà, كما قلت لكم راني درت لك une cuillère à café
de sel. هذه la petite cuillère à café. Maintenant, on va faire l'huile. Bismillah. L'œuf, on va la mélanger un petit peu. Voilà. Et la cuillère à soupe هذه complète تاع البيض ou margarine كيما تحبوا. وهنايا كيما قلت لكم عندي une cuillère à café. كنت ديجا j'ai utilisé la moitié mais resté le reste تاع اللي بقى لي تاع لا ليفور شيميك ها وين هنايا غادي نديرها ثاني دروك. فوالا ونديرو هذيك 22 سيليلتر تياد تاع لو لي. بسم الله. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Maintenant, on va laisser pétrir la pâte, pendant 2 minutes, 3 minutes. Ok? Bismillah. حبيباتي كملنا لاباط هي عجلات. شنو نوريكم؟ ونخليها تخمر على غدها تمام. ندير لها غير هذا الكوفير ولا عندكم لي فيل اليمونتير تاني دونا في الاليمونتير بلعوها ديال لي ريسيبيون خلوها في بلاصه تاع دافيه شو وتقعد تطلع على روحها. اوكي دروك انا نحطها دو كوتي تخمر لي ونروحو نوجدو لي زانغريديون باش نصنعو كريم باتيسير. فوالا راني وليت لحباباتي وخواتاتي دروك غادي نديرو لا كريم باتيسير. دونك لا كريم باتيسير شافيها عندي هنايا نص يوطرو تاع حليب 1 demi litre دو لي. فوالا عندي لا غوم دو فاني 50 غرام دو مايزينا 125 غرام دو سكر en poudre 4 œufs هادوك شندي. je prends le jaune d'œuf de 3 œufs et un œuf complet. ندي 4 تاع البيض 4 نديهم. ندي لو جون دوف غير صفار وندي حبه كومبلي. فوالا الاولى الشلحيه اللي نديروها نجيبو السكر 125 غرام نديرها هنا وندير عليها لو جون دوف اللي قلت لكم. فوالا كيما قلت لكم راني درت في الريسيبيون تاعي 125 غرام تاع سكر اون بودر ولا كريستاليزي. ندير ان œuf كومبلي هذه هنا ولي 3 œufs غادي ندير لهم غير لو جون دوف. هذه ما تنساوهاش باللي تاع بوغ نديروها سور لا بريوش. فوالا نكومونسي نقلعو نديرو لو جون. فوالا حبيباتي كيما قلت لكم راني درت هنايا لو سكر والجون دوف مع ان œuf كومبلي والسكر والفاني اون سكر. فوالا هنا غادي نجي في الكاسرول وندير نص يوطرو تاع هذيك الحليب. فوالا خليها تحمى. فوالا نديرها سور 6 باش تحمى لي بالخف ولا 7. ونبدا بالفوي نميلونجي السكر مع لي زوف. كما قلت لكم الحليب هاو حمالي قد ما يولي حامي غير شويه ودرت عليه اون كويير كافي تاع لا غوم دو فاني وغادي نفيرسي ديريكتومون سور هذاك لو بروميي ميلونج. اون ميم طون راني نخلط. فوالا ومن بعد كي نخلط هكا كيلكو سكوند 10 ولا 15 مينوت سكوند باردون نعاود نرجعها سور دون الكاسرول سور لو غاز باش تبدا تتقل لنا. اوكي فوالا نعاود نجيب الميلونج تاعي ونديره دون الكاسرول ونميلونجي بالفوي حتى تتقل لنا ونقلعها من فوق الغاز وندير عليها 25 غرام دو بور.
فوالا حباباتي راك تشوفوا هذيك، شوف شفتوا لا كريم باتيسير ما شاء الله عليها. هاي دروك انا غادي ندير عليها هذيك مغرف في كويغ سوب تاع دهان، ندير ان بتي ميلونج كوم سا باسكو راهي ديجا حاميه باش تجينا بغيونط شابه. شوفوا كي تجي، ونديرها في الفريجيدير، نغطيها بالفيل اليمونتير. لو فيل اليمونتير يفو بيان كولي لو فيل على لا كريم باتيسير تاعك ديريكتومون، حطيها ديريكتومون سور لا كريم وديريها في الفريجيدير. هنا ولا بار تاعنا تطلع. لو كي تطلع تخمر لنا مليح، نولي لخواتاتي نبداو نصنعوا لي بغيوش تاعنا. فوالا حباباتي وليت لخواتاتي، ها هي وينا لاباط تاعنا. شوفوا ما شاء الله، شوفوا يا نظير، شوفوا فيها بسم الله الرحمن الرحيم. فوالا غادي نقسموها اون دو. فوالا حباباتي نحلوها كيما هكا، تشوفوا فيها من هاك تحاول واش يسقموهم بيان. ها ها دونك هاي جبت لا كريم باتيسير تاعي، جبتها من الفريجيدير كيما قلت لك. يفو كي ديري الفيل اليمونتير ديريه كولي سور لا كريم تاعك باش ما ديرلكش هذيك لا كروت. فوالا نرفدوها كيما هاك، هذه طريقه كيما هكا كاع نشفت لك. تعاودي ديريها ان بتي ميلونج. حباباتي هاي الزوجه تاني غادي نديرو هذا كيما قلت لكم بالشوكولا نوتيلا. هاي هنا ذوبتها. فوالا درت معاه شويه تاع نسكافي، شويه تاع سكر فاني وشويه سكر. جلي باتي بيان جون ديف فهوينه. وغادي نبدا نيطالي كاع فوق لي بغيوش، وندير عليهم شويه تاع لوز ايفيلي وندخلهم على 180 دوغري حتى كي يبداو يتحمروا لي من التحت. نعاود نشعل عليهم من الفوق. هذه دروك انا دوك نمسحها ما نخليهاش باش ما تخسرليش البلاط تاعي. بون كيما قلت لكم دوك كي نديرها على الكوشه الفوق تاعي ديجا راه شاعل صافي ان مومون، واحد 5 مينوت لا 10 مينوت راني شعلاته. نديره على 180 دوغري غير لو با، قد يخمروا ويطلعوا ويحمروا لي كاع من التحت. اييه نشعل عليهم من الفوق ونخرجهم. هاني ها توتالوغ ان شاء الله. فوالا حباباتي شوفوا هامين خرجوا حاميين ما شاء الله طالعين. شوفوا كي دايرين سي دي بونش راك تشوفوا فيهم. ها فوق نجوش نبلعهم باسكو راهم عاد راك شوف. ها شوفوا فيهم. فوالا دروك انا اش غادي ندير؟ ها غادي ندير لهم كريم، ندير لهم اناباج. لا عندك ديري اناباج ديري، ما عندكش اناباج حمي شويه كونفيتور هكا ابريكو وديريه من الفوق كيما درت في هذه. هاي وين بديت فيها ديري كيما هكا ليجيرمون هكا بور صابغي، ولا تبغي تخليهم هكا بلا ما ديري لهم والو. فوالا كيما هكا. دونك فاصون انا غادي ندير لهم كاع الكونفيتور هكا من الفوق، والاخرين ثاني نقارحهم يطيبوا ونخرجهم كاع، ومن بعد نوريكم كي يجاو دايرين من الداخل. اوكي هاني ها توتا ان شاء الله. فوالا حبيباتي كي تشوفوا فيهم
ما شاء الله. هذه تاع لا كريم باتيسير امينه. هذه هم شوكولا نوتيلا اللي درتها، اهو شوفوا فيهم تخرج لكم. هذه هنايا 16 حبه 16 بياس، وراهم 5 وحداخرين في الفوق تاني يطيبوا. انا وريت لكم هادو باش هكا ما نقعدش نطول عليكم لا فيديو. وغادي نحل لكم حبه تبغوا تاع كريم باتيسير تبغوا تاع شوكولا. فوالا بنتي راهي تقولي حلي تاع شوكولا ماما. يبغوا الشوكولا يموتوا على الشوكولا. فوالا غادي نحلها لكم تشوفوا. ها شوفوا. تصدقوني والله لا قطن. ها كي مرقين وحدها. ها شوفوا فيها. وهذوك لي زاموند انا درتها من عندي من الفوق. نتوما تبغوا ما ديروش تخلوها هكا ناتور، خلوه ناتور. تبغوش ما ديروش الكونفيتور من الفوق ما ديروش، بصح سا دون اون ايماج شابه كي ديروا هكا صابغي. فوالا تبغوا تاني وحده اخرى تاع كريم باتيسير نحلها لكم. ها هي بينا، هاي راك تشوفوا ديجا. ديجا ها شوفوا. كريم باتيسير. المهم يكون عجبكم لي بغيوش اللي درتهم لكم وجربوهم. والله لا غيان ادير كي القطن وخفاف. ونزيدكم حاجه ان شاء الله هكا حاجه مليحه باش ديروها بوغ لا نوفال اني. فوالا كيما قلت لكم. وعامكم سعيد وكل عام نتوما بخير ان شاء الله. وما تنساوش حباباتي بارطاج، ايساي بارطاجوا لي فيديو. انا ندير بوسيبل تاعي معاكم باش نوريكم كاع شا تبغوا وكاع شا تتحوسوا اللي نعرفه نوريه لخواتاتي. مي ايساي بارطاجوا ماكسيموم. اوكي ميزامي. الي ان شاء الله عامكم سعيد وكل عام وانتم بخير ان شاء الله يا ربي بالصحه والهنا.